ليكن شي مطرح سهران. هلأ بيوصل. عزمنا عالسهرة ونسينا بالمرة، ليقى معود يسهر برا. آخر السهرة شو بيحلى السهر، طوع الزهرة بيوقف القمر. آخر السهرة آخر الليل آخر الغنية ولفتات السفر. آخر الجلسة بيتعب الموال، والحكي المنسي بيرجع على البال. آخر الجلسة كل اللي مش هون بتصير تسأل عنهم وبيكبر السؤال. ضلوا عنا ما بقى بكير، بسليكن بحكاية ما بقى بكير. ضلوا عنا ما بقى بكير، بسليكن بحكاية ما بقى بكير. والغايب بيحضر ما بقى يتأخر، منغني منغني حتى الليل يطير. يمكن هو مسيناكم أهلا وسهلا، كيف الصحة؟ ليش مأخر؟ معي تنسلم. شو الظاهر نسينا؟ مشاكل مشاكل. شو هي المشاكل؟ جاي شوي شوي، جاي مع الغنية، جاي شوي شوي، جاي مع الغنية. عم احلم بسهرة وبرفقة السهرة، إلا كرسي وإجت علي. جاي شوي شوي، جاي مع الغنية، جاي شوي شوي، جاي مع الغنية. عم احلم بسهرة وبرفقة السهرة، إلا كرسي وإجت علي. كرسي النايم من الطابق الثاني، إن شاء الله ما تأذيت. كمل الخبرية. ركضنا لفوق عبد مرهج حرب، لقينا بيت ساحة حرب. ركضنا لفوق عبد مرهج حرب، لقينا بيت ساحة حرب. مدفعية جطات قنابل كبايات، من فوق راسك صحون تفتكر طيارات. هو ومرته وامه واخته علقانين، ما فيك تعرف هيدا مع مين وهيدا مع مين. وين زنودك؟ اوعى تاكل ضربة. هاكلت 3 صحون، يا ريته صحتين. أنا أبو نعمان يا بت مرهج حرب، يا أرموني واسكتوا يا بت مرهج حرب. ما حدا رد علي ولا حدا اطلع في، أخدت العصاية ونزلت فيهم ضرب. ولما شغلت العصاية ركضوا صار بدهم رضاي. قلت لهم هلأ بتروق واقعدوا احكوا لي الحكاية. بوسناهم راضيناهم ما إلنا عين تركناهم. الله يديمك أبو نعمان بتصفي النوايا للمغلوب. النوايا، للمظلوم وللزعلان لحل القضايا. أماني يا هالإخوان إذا مرة احتجتوني، وزعلتوا مع النسوان بالليل اطلبوني. الله يديمك أبو نعمان، بتصفي النوايا، للمظلوم وللزعلان لحل القضايا. اسهروا شوي ما بقى تحرز، بدنا نروح. مسيناكن. الله معكن. مسيناكن. الله معكن. مسيناكن. وهلا وين كنت؟ شو حكينا؟ هالقصة ما قطعت عقلي. شوف يا أنا آكل صحن وبعده معلم. إيه، على الجلسات عند لطيفة مش صحون، بعد بدك تاكل علقة. كلمتين بفل. افل. رح فل. فل، كفي القتل عند لطيفة. عم قلك رايح. الله معك. رايح. الله معك. ماشي. سكر الباب، خي سكتت الدنيا. عملوه شو بتحب المشاكل. جينا على درب الهوى ورحنا، وبكل غنية مرجحنا. جينا على درب الهوى ورحنا، وبكل غنية مرجحنا. نحن اللي من صالح الزعلانين، نحن اللي من صالح الزعلانين، نحن اللي من صالح الزعلانين. بدنا حدا، بدنا حدا، بدنا حدا يضل يصالحنا. بدنا حدا يصالحنا، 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 بدنا حدا.